بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة معنا فيديو بسيط قوي. يعني بنجيب نص كيلو فول، طبعا نقعينه من قبلها بساعتين 3، مغسول من جوه كويس. بنعمل الفول عندنا في الفوالة أو الجماسة، بيبقى أحلى بكتير لما نعمله في حلة فخر أو حلة عادية. ياريت يعني الفوالة دي بتبقى أحلى في الفول بصراحة. حطيت للفول نص كوباية عدس، يعني هو نص كيلو فول ضفت ليه نص كوباية عدس أصفر، نص كوباية خل أبيض. طبعا أنا ما عنديش فول مدسوس، بس لو كان عندي فول مدسوس كنت حطيت نص كوباية فول مدسوس. زودت مية، ما بنحطش طماطم، او لو عندك ليمون ممكن تعصري ليمون، ما تحطيش طماطم ولا جزر ولا اي، هو فول وعدس وخل. واهم حاجه اللي بيخلي الفول يفضل معاكي لونه ما يتغيرش انك تزودي ميه سخنه، ما تزوديش ميه وان الفول بيغلي. ما تخليش الفول يعني ما ينطفي عليه، لازم يفضل يغلي لحد ما يستوي. كده عملت شويه ميه في طبق عشان ازود من الميه اللي بتغلي دي فوق الفوالة، فوق ازود الفول. طبعا الايام دي موسم البلح، فنستفيد بقى بفاكهة الموسم. خزنت برضو شوية بلح معاكم عادي، بنغسلهم ونحطهم في اطباق